اهلا ومرحبا بكم، نتمنى تكونوا بخير وانتم كتشوفوا فيديو اليوم. اللي غادي نحضروا فيه وصفه الجلاب جامون الحلال الهندي الشهير. الوصفه اللي غادي نديروا اليوم كتعتبر من اسهل واسرع نسخه ديال هاد الحلويات. كتحضر بطرق مختلفه، وكاين اللي كتحضر بسميده رقيقه، ماشي هي اللي غادي نوجدوا اليوم. يعني ما غاديش نحتاجوا سميده، اقل مكونات ومقادير واسرع طريقه، والقوام تحفه. بصراحه خصكم تجربوها. ندوزو المقادير وطريقه التحضير. اول مكون عندي هو الحليب بودره او الحليب المجفف المعروف بنيدو. غادي نحتاجو منه كاس لاروب. بالنسبه للناس اللي كتستخدم الميزان فغادي تحتاجو 100 غرام. تاني مكون هو نص كاس ديال الدقيق متعدد الاستعمالات واللي هي 65 غرام. غادي نحتاجو كذلك 2 معالق كبار ديال الزبده مذوبه، نص معلقه صغيره ديال البيكين باودر، فما تكتروش الخميره باش ما تنفخش لكم الحلوه بزاف. وعندي كذلك شويه ديال الحليب، ما غاديش نقول لكم كميه محدده، خليو وحدكم تقريبا 5 ديال المعالق كبار. غادي نعجنوا بهم على حسب احتياج المكونات، غير على ما تجمع لينا العجينه وصافي. المكونات كامله غتلقاوها في صندوق الوصف بعبار الكاس والغرامات. هنا انا كنخلط في الاول المكونات الجافه مع بعض، يعني كندير الحليب بودره، كنزيد عليه الدقيق ورشه ديال البيكين باودر اللي عندي صافي، وغادي نخلطهم حتى يتوزعوا مزيان. من بعد غادي نزيد 2 معالق كبار ديال الزبده اللي ذوبت، وهنا تكون نزلات درجه الحراره ديالها وبردات شويه. نحرك المكونات كامله مع بعض غير بايدي حتى يترطبوا المكونات الجافه ويتلبسوا بالزبده اللي زدت عليهم. نفركها هكا غير يعني بين صباعي حتى نتحصلوا على هذا الشكل، وكتوزع الزبده بتساوي وما يكونوش تكتلات. بعد ما وزعت الزبده على المواد الجافه غادي نبدا نزيد الحليب. هنا بداو تزيدوا الحليب يعني تدريجيا، يعني معلقه معلقه، ما تكتروش بزاف، لان يعني هاد العجينه ما غاديش تحتاج لكم بزاف ديال الحليب. يمكن تقريبا 4 ديال المعالق كبار. هنا درجه امتصاص ديال الدقيق كتختلف من دقيق لدقيق، يعني كميه الحليب المضافه ما غاديش تكون ثابته. ولكن هاد الحلوه راها مخادعه، يعني غادي تحول لكم من هاد المنظر اللي كتشوفوا يعني العجينه في ثواني. فهداك الشيء علاش زيدوا الحليب غير بالتدريج. اول ما شكلها يولي فحال هكا صافي انا ما غاديش نزيد الحليب. شوفوا معايا شكل العجينه بدات كتلصق مع بعضها. واهم حاجه في هذه الوصفه اننا ما نعجنوهاش بزاف، بمجرد ما تتجمع على هذا الشكل صافي. لانه الا عجناها اكثر فغادي تولي ناشفه ومطاطيه، يعني غتولي كتجبد. فغير نجمعوها على شكل كره، ماشي بالضروره تكون ناعمه او ملسه. نغطيها ونخليها ترتاح شويه على ما نوجد السيرو، القطر او الشيره او الشربات او اي كان مسمى. هاد الوصفه محتاجه السيرو او القطر الخفيف اللي ما يكونش ثقيل بزاف، باش تمتص الحلوى بشكل جيد. غادي نحتاج كميه متساويه من السكر والماء، ولهاد الوصفه انا استعمل 2 كيسان سكر و2 كيسان ديال الماء. غادي نزيد عليهم 10 ديال الحامض و4 معلقه ديال الفاني اللي ممكن تعوضوه بحبه ديال الهيل، كيف ما تقدروا تزيدوا نقيطات ديال ما الزهر بالنسبه للناس اللي تعجب النكهه ديالو في الحلويات، واللي ما كيعجبهاش فممكن تستغناو عليه طبعا. في كاسرول غادي ندير السكر، وغادي نزيد عليه الماء. من بعد غادي نزيد كذلك نكهه ديال الفانيلا و10 ديال الحامض اللي عندي. نخلطهم كاملين مع بعض، يعني حتى يذوب السكر مزيان، يعني كيذوب السكر ديالنا في الماء وما كيبقاش حتى لتحت. غادي نشعل عليه على درجه حراره متوسطه ونخليه حتى يسخن ويوصل درجه الغليان. غادي نزيد شويه ديال الملون الغذائي، يعني غير باش كيعطينا لون للسيرو. غادي نخليه يغلي من 3 حتى 4 ديال الدقائق ونطفي عليه، لاني بغيت يبقى القوام ديالو خفيف باش كتمتصو مزيان حلوه جلاب جامون. راه باش نشكل العجينه بعد ما ارتاحت، الخطوه ديال الراحه مهمه، فكتساعد المواد الجافه على انها تمتص السوائل وتوزع عليها ويجينا قوام العجينه مزيان. ملي تكونوا كتشكلوا العجينه حاولوا تصغروها، تقريبا يكون وزن الكره 12 غرام، او لا غير جيبوها بالشوفه هكا
ما تكبروهمش بزاف لانه فيها الخميره، واكيد غادي يتزاد الحجم ديالها ملي نجيو نحطوها في الزيت، وكذلك في السيرو ملي كطيب وكتبرد. يعني الحجم ديال الكره ديروا حسابكم باللي راه غادي يتضاعف. حاولوا ما تخليوش العجينه مشققه وانتم كديروها كويرات، لانه الا كانوا فيها تشققات فغادي يتحلوا اكثر ملي كنجيو نحطوهم في الزيت. حاولوا تضغطوا عليها شويه وانتم كتشكلوها كره، وغادي تشوفوا من بعد باللي السطح ديالها ولا يعني ناعم وما فيش شقوق يعني كثيره. بالنسبه للمرحله ديال القلي، فهنا الزيت ما خاصوش يكون سخون بزاف، يعني اللي عنده ترمومتر ف 150 مئويه راها كافيه. واللي ما عندوش ترمومتر المفروض ان الكره كدير فقاعات خفيفه، يعني بحال هكا ملي كنجيو نحطوها في الزيت. كنكمل بنفس الطريقه، غادي نحط باقي الكرات، وهنا خليو بالكم بقاو يعني تحركوهم مره مره باش ما كيلصقوش لتحت في الكاسرول. كنبقى نحركهم بحال هكا يعني حتى كياخذوا ليا واحد اللون ذهبي يكون غامق، لانه ملي كيتنقعوا في السيرو كنجيو نحطوهم في السيرو من بعد ما تيطيبوا، فاللون ديالهم غادي يرجع يتفتح. اللي كنحيدوهم من الزيت فتيكونوا مقرمشين عادي جدا يكونوا هكاك، لانه ملي غادي يشربوا السيرو غادي يوليو ناعمين ويتنفخوا ويولي الشكل ديالهم رائع. فما تحطوهمش في السيرو مباشره من بعد ما تحيدوهم من الزيت وهما سخان. بالنسبه للسيرو ديال قلاب جامون فكيخصو يكون سخون، يعني هو اللي خاص يكون سخون وحده، لكن الكرات فمن طبيعه الحال كيكونوا دافين شويه، يعني ماشي باردين بزاف. هنا ملي كنحيدوهم من الزيت فكنحطوهم في شي طبسيل وكنخليوهم حتى كيدفاو واحد شويه عاد باش كنحطوهم في السيرو. والى السيرو من طبيعه الحال برد وانتم كطيبوا في هاد الكرات، غادي ترجعوا تشعلوا عليه يسخن شويه حتى كيبداو يتشكلوا فقاعات، عاد كطفيو عليه وكتحطوا فيه الكرات. صافي غادي نغطيوهم ونخليوهم يتشربوا السيرو تقريبا لمده ساعه حتى ساعه وربع على الاكثر. قلاب جامون بعد ما يتشربوا السيرو شكلها من برا ولا ناعم ورطب وكريميه من الوسط بسبب الحليب البودره اللي استعملنا. شفتوا يعني شكلها كيف داير ملي كنحلوها من الوسط، فهي خاصها تجي بحال هكا يعني كلها متشربه السيرو. وهاد النتيجه فغادي تحصلوا عليها ان شاء الله ملي كنعجنوش العجينه بزاف باش ما تجيناش ناشفه. بالرغم من البساطه ديال المكونات ديالها، ولكن خليو بالكم من التفاصيل اللي هدرت عليها باش كتجيكم بيرفكت. كتقدم على هاد الشكل يعني في الطبسيل وعليها شويه ديال السيرو، زينوها باللي بغيتو يعني بيستاش ولا لوز ولا ايا كان. نتمنى اللي عجبو الفيديو يدير لايك، واللي اول مره كيشوف قناتي يشترك. بالهنا والشفاء لقلاب جامون مسبقا. نشوفكم على خير قريب وباي باي.